أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. فتحت إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وأنصار رسول الله والمهاجرين مع رسول الله ثم إلى روح سيدنا المهاجرين الله أحمد بن عيسى ثم إلى رسولنا الفقيه المقدم محمد بن علي بعلم أصولهم وفروعهم ثم إلى روح الشيخ محمد العزم الخميتي وخصوصا إلى شيخنا وقدوتنا ورب روحنا الشيخ محمد زيني بن عبد الولي أولينا ووالدينا ووالدي وأمواتنا وأمواتهم وأموات المسلمين أجمعين إلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ويا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى أيها المشتاقون إلى رؤية جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى من يخطب ويصاله يقظة ومنام. صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى ربي صل على محمد أشرف بدر في الكون أشراق. يا ربي صل على محمد أشرف بدر في الكون أشراق. ربي صل على محمد أكرم داعٍ يدعو إلى الحق. يا ربي صل على محمد أكرم داعٍ يدعو إلى الحق. ربي صل على محمد المصطفى الصادق المصدق. يا ربي صل على محمد المصطفى الصادق المصدق. ربي صل على محمد أحلى الورى منطقا وأصداق. يا ربي صل على محمد أحلى الورى منطقا وأصداق. ربي صل على محمد أفضل من بالتقى تحقق. يا ربي صل على محمد أفضل من بالتقى تحقق. يا ربي صل على محمد من بالسخاء والوفاء تخلق. يا ربي صل على محمد من بالسخاء والوفاء تخلق. يا ربي صل على محمد واجمع من الشر ما تفرق. يا ربي صل على محمد واجمع من الشر ما تفرق. يا ربي صل على محمد
محمد واصلح وسهل ما قد تعوض. يا رب صل على محمد واصلح وسهل ما قد تعوض. يا رب صل على محمد وافتح من الخير كل مغلاق. يا رب صل على محمد وافتح من الخير كل مغلاق. يا رب صل على محمد وآله ومن بالنبي تعلق. يا رب صل على محمد وآله ومن بالنبي تعلق. يا رب صل على محمد وآله ومن للحبيب يعشق. يا رب صل على محمد وآله ومن للحبيب يعشق. يا رب صل على محمد ومن بحبل النبي يتوسق. يا رب صل على محمد ومن بحبل النبي يتوسق. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قد أوجد من نوره نورا به عم الهدى. سبق العالم في الوجود بأسرها فالكل منه في الحقيقة مبتدا. أعني بذلك نور ما ساد الورى وزكت على الصيغ الشريفة واحتجا. المصطفى خير الخلائق من سما وعلى فلك السيادة سعددا. صلى عليه وسلم مولاه مع آل له الصحب نجم بدا. هو رحمة للعالمين ونعمة فاضت على كل البرية بالندى. هذا وارجو الله من إفضاله عونا على نظم مولد أحمدا. بيت عشر الأرواح عند سماعه تقلد الأسماء ضرا مقددا. بالصلاة والأقوام عليه سلام ذلك سرمدا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. يعلم بأن الله قدر سابقا تكوينه هذا الجنب المفردا. إذ قال جل لقبضة من نوره كوني بقدرتنا
خلدا وهو يقينا ناجيا ومن يقل بخلافنا ضل السبيل وأبعدا وكذا جميع صوره مأواهم دار النعيم كما رواه من اهتدى يا رب اعطي بالصلاة ضرعه وادم عليه سلام ذلك سرمدا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى وهو النبي محمد ابن ذبيحهم من كان عبد الله كفا سيدا وبعبد مطلب له لقد دعي وهو ابن هاشم الجواد المقتدى عن ابن عمرو منافهم من ينتمي لقصيد بن كلابهم مجنى الصدى وهو ابن مرة لجل كعبهم الذي لؤيه قسم ابن غالب اللعنا لا تبن في رجل أبو مالك قد كان حسن الأنام ومعبدا السيد بن النضر مفرد عصره من بالنظارة والجمال تفردا هذا هو ابن كنانة بن خزيمة من بفقار السماء وفاق فرقدا وهو ابن مدركة الياس الذي في صلبه سمع النبي واحدا يعزى إلى مضر وابن نزارهم أعني به ابن بعدهم من أرشدا وهو ابن عدنان الإمام المتقى والذبيح له انتساب مكدا هذا هو النسب الذي اتفقوا عليه ومن يقل من بعد خالف واعتدى وإليه قد كان المشفع ينتهي ويكذب النساب مهما عددا وهو الذي فرض علينا حفظه وكذاك كل مكلف قد وحدا أكرم به نسبا بقدر نظامه وقل مفاخره الوجود تقلدا يا رب أعطنا الصلاة ضرعه وأدم عليه سلام ذاتك سرمدا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى يا
من جمال المصطفى وقد يضاق تعدلا يا
الصلاة ضيفه وأدم عليه السلام ذاتك سرمدا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله من حمله لما مضى شقائق وفى المنون أمى النبي بالأجودا وبقيمة قد كان ذلك وأنت وله من أول شام مسعدا وقام فيها عنهم متوجعا شهرا سكيما صابرا متجلدا وضريره قد أشرقت أنواره منزعنا المسعدا ولدى تمام الحمد صدى شر الحالة لا من أتانا مرشدا ودرجت أرجاؤها بالكون من نفحاته وبدا الأمور مجددا ودنفست أنوار سبل طلوعه حتى عتى ليل الضلال مبددا ولأمه في القلب جاءت مريم وكذاك آسية الذي منحت هدى وأتى من الفردوس حور معهما ليكون تأسيسا لها وتوحدا فهناك قد جاء المقام فأبرزت شمس الهدى